هاي جايز، كيفكم؟ فاليوم الفيديو حيكون عن how to make a slime. فقبل ما نبلش الفيديو ما تنسوا لايك سبسكرايب كومنت شير. يلا نبلش. first هتحتاجوا تابروير، صابون حيلا نوع، في يكون كلير لون ماي بقنينة مش بالمغسلة، لازم يكونوا وايت جلو وشيفنج كريم. هيك حيلا نوع شيفنج كريم. اول شي بتجيبوا الصابون بتحطوه، خليني احط جايز هيك. حطيت كتير جايز، يا وححط نوع تاني كمان صابون. حط هيدا، إذا ما بعرف كيف ما عم تفتح حط عصر. فما ححط كتير من هيك بس دبغوا ايدي. فبترجعوا بتجيبوا قنينة الماي بتحطوا. اوكي، وحتعوزوا كمان ملقعة اكيد. هيلا بلاستيك حديد مثل ما بدكم. بس حطيت الصوب. بس خلينا نشوف هلا. اكيد بدون اكتر ماي. بنصيروا جايز نرغوة. طرشت جايز، طرشت لبرا. جايز خليني لحظة منيح. اوكي جايز، هعملوا الرغوة عشان تزبط. عم بيصيروا ليك جايز، ما حقدر. اوكي هحاول يصيروا على الاخر رغوة. بالله طرش على ايدي جايز، ما بعرف شو صاير. اوف، هشيل بعد بحالي جايز. ما بعرف ليه عم بيطرش جايز، يمكن لأنه عم بخلطه بسرعة. اوكي let's continue. يلا فكرت حيوقع الفون. بدهم يصيروا راغبة، ما بعرف ليه ما عم بيصيروا. اوكي I think صاروا. بدهم بعد نطفي ووتر. فجايز لقيتكم انه انا عندي اكونت على تيك توك، هي اسمها برنسس لما 44. هي اكونت برايفت. وقعت الملقعة. ما بعرف شو صاير. يا الله، ما بدي الصابون. I think الصابون ما عم بفيد. لا ووتر.
اوكي حشيت نصفة ماي جايز. خلاص ما حصير جايز. حصلت في الملقعة جايز لأن رجع صار نفس الشي. حظي. خليني احط التابلوير. اوبس اوبس اوبس. احا. جايز اليوم هلا بعد ما خلص هيدا اللتفة حاعمل فيديو تاني ما شفته على اليوتيوب طالعة بنجربه وبعض الناس عملوه. نرجع لما تحط ماي وصابون بنجيب وايت جلو. ما بعرف يا لازقين نتفة. اوه ما عندي كتير. اوكي ما حطيت كتير. قبل ما تكون كمية الرغوة ما لازم تكتروا كتير صابون. غلو يا الله. اوكي. اوه I like it. لما نخلص نرجع نحط الفيتامين كريم. بتنسى منيح جايز. اوكي ما تكتروا كتير اكيد شايفين الكريم. guys I think بدي more glue. يا الله رجعت وقعت المرقعة. اوكي جايز لازم نتركها 3 ايام وهي كان لازم تكون رغوة صابون يعني بتنقام. ليكو انا كيف طلعت معي جايز. حسيت انه ما زبطت ما تجربوها كتير جايز لان ما حابب يجربها. نجربها واذا زبطت معه يكتبلي بالكومنت. كل شي فشل يا الله. اوكي جايز حطلق التابلوير ونشفها من برا. فجايز مثل ما قلت لكم اذا زبطت معكم اكتبولي بالكومنت لان انا ولا شي زبط معي. هديك المرة جربت طريقة السلايم كمان ما زبطت. شفتها على تيك توك بالفيري والطحين وبعد شي ما بعرف نسيت شو كمان ما زبطت. 24 ساعة قلت كتير. فبعرف جايز عم مسح هون لأن نقصت فيه. حربت كل اغراض محله هلا. اذا زبطت معكم قولولي. باي جايز. اذا عجبكم الفيديو حطوا لايك. اذا ما عجبكم حطوا ديسلايك. باي.